السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ اليوم عندنا واحد الدرس زوين، واحد الدرس اللي طاح طلب بزاف ديال الناس، من بينهم حنان. حنان راني درت لك لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف، وبزاف ديال الناس طلبوا مني هذا الدرس، راني درتو لكم اليوم. هذا الدرس مقرر في في السيزيام، كنظن انه كاين حتى في الكاتريام، ولكن انا متاكده بانه كيكون في السيزيام. كما كنعرفوا كاملين علاش غيكون في السيزيام، حيت الريجيونال الجهوي كيتحط على ثلاثه ديال الحوايج. اول حاجه لا كومبريهنسيون دو تكست اللي كتمتحنوا في لي زوفر اللي عندكم، ثاني حاجه لا لونغ، ثالث حاجه ليكسبرسيون اكريت. غادي نحيدوا ليكسبرسيون، نحيدوا لا كومبريهنسيون، غادي تشدوا لا لونغ، اللغه. لا لونغ فيها لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، فيها لو ديسكور ديريكت و انديريكت، فيها الفوكاليزاسيون، فيها الفيغور دو ستيل، فيها بزاف ديال الحوايج. ومن بين هاد القضيه ديال لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف خلق الناس مشكل ما مخربقاهم، وهي راه سهله. كيما فايت ليا ذكرت على قبل لا كونجيغيزون، قلت لا كونجيغيزون راه كتنفعنا في بزاف ديال الحوايج. يعني الا تمكننا من لا كونجيغيزون غادي نتمكنوا من لا فوا اكتيف، نتمكنوا من لو ديسكور، ونتمكنوا من بزاف ديال الحوايج اللي كاينين في اللغه كلغه. اليوم غادي نشوفوا لا فوا اكتيف. هاد لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف هي الا رديناها بالعربيه كنقولوا المبني للمجهول، المبني للمعلوم. نفس الشيء، نفس السيستم. هنايا لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف غادي نشدوا جمله في لا فوا اكتيف ونشدوا جمله في لا فوا باسيف. هنا شنو هو الفرق؟ في لا فوا اكتيف le sujet accomplit l'action exprimée par le verbe. La voix active المبني للمعلوم، لو سوجي هو اللي كيدير هذيك لاكسيون. هاد لا في مونج اون بوم، هذاك لو سوجي هو اللي كيدير هذاك الفعل تاع فعل اكل التفاحه، السوجي هو اللي كيديرو. لا في، عندنا لا في مونج اون بوم، سي بون. خاصنا نقسموا هاد الجمله، نقسموها فينا هو السوجي وفينا هو لو فيرب وفينا هو لو كومبليمون دوبجي. هذا هو لو سوجي، هذا هو لو فيرب، وهذا هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. في لا فوا باسيف العكس. لا فوا باسيف ماشي لو سوجي في لاكسيون، هو سوبي هذيك لاكسيون، كيدار عليه الفعل ديال اكل التفاح. دونك اشنو كنقولوا؟ à la voix passive le sujet subit l'action exprimée par le verbe. عندنا هنايا لا في مونج اون بوم، هنا عندنا لا بوم اي مونجي بار لا في. اشنو كيولي عندنا؟ لا بوم هي كترجع لينا سوجي، ما كتوليش لينا في الاول كانت لينا كومبليمون دوبجي ديريكت، كتولي لينا سوجي. ها لا بوم ولات سوجي، اي مونجي هو الفعل لو فيرب، وهذا بار لا في سي ان كومبليمون داجون. لو كومبليمون داجون ديما كيكون انترودوي بار. هاد بار اللي هضرنا عليها قبل في الدرس ديال لي موزان فاريابل، سي ان مو ان فاريابل، يعني بواسطة ولا من طرف. يعني التفاحة أكلت من طرف البنت. لا بوم اي مونجي بار لا في. علاش درنا هكا هاد اي مونجي ودرنا هنايا؟ غادي نتعرفوا على هاد الشيء من بعد. دونك لا في مونج اون بوم، لا بوم اي مونجي بار لا في. شنو غنديرو هنايا؟ لا رديتو البال، هاد اون بوم غترجع لينا لهنا لا بوم. هنا اون بوم غير معرفه، هنايا معرفه. هنا عرفنا بان التفاحه راه تكلات من طرف البنت، دونك غادي نقولوا لا بوم، ما غنقولوش اون بوم. لا في رجعت لينا هنا. مونج لو فيرب مونجي في البروميي جروب رجع لينا اي مونجي. كيفاش رجع لينا اي مونجي؟ اول حاجه غنديرو هنايا سوجي فيرب كومبليمون دوبجي، وهنايا عندنا سوجي فيرب كومبليمون داجون. كومبليمون داجون هو اللي كيكون لينا في لا فوا باسيف، ماشي كومبليمون دوبجي. سي بون.
هنايا شنو كيولي عندنا؟ خاصكم ديروا واحد القاعده في راسكم في لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. لا فوا اكتيف ملي كيكون عندنا فعل واحد، في لا فوا باسيف كيكونوا جوج. الا كان عندنا جوج غادي يولي ثلاثه، كان عندنا ثلاثه هنا غادي يولي لنا اربعه. سي بون، يعني خاصنا نردوا البال هنايا. الا بغينا نرجعوا الجمله لا فوا باسيف هي في لا فوا اكتيف وبغينا نرجعوها باسيف، اول حاجه نشوفوا فين هو السوجي، فين هو لو كومبليمون، فين هو لو فيرب، ونشوفوا فاش مصرف لينا هذا الفعل. في لا فوا باسيف كنستعملوا لوكسيليير اتر، هو هذا. اشنا هي الطريقه؟ كنشدو هاد اون بوم كترجع لينا هنايا لا بوم، وكنشدو لو سوجي كيرجع لينا كومبليمون داجون وكيكون انترودوي بار. وهاد لو فيرب هذا كنشوفو اين زمان مصرف لينا الفعل. هنايا مصرف لينا في لو بريزون دو لانديكاتيف، كنشدو لوكسيليير اتر اللي هو هذا وكنصرفوه في لو بريزون دو لانديكاتيف بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي في لا فوا اكتيف. مزيان، غنعاودها. في لا فوا باسيف كنستعملو ضروري لوكسيليير اتر، هو هذا اللي كيبان لكم هنايا او اس تي. هاد لوكسيليير اتر في اين زمن كنصرفوه في الزمن اللي مصرف فيه الفعل ديال لا فوا اكتيف، كنصرفو فيه لوكسيليير اتر وكنزيدو عليه لو بارتيسيب باسي ديال هاد لو فيرب اللي هنايا. يعني هنايا ولا كان عندنا واحد ولاو عندنا جوج، ها واحد ها جوج. تالت حاجه ما خاصناش نغفلو عليها انه كيكون عندنا لاكور اون جونغ اون نومبر. عندنا هنايا لا بوم، ما يمكنش لينا نقولو اي مونجي ونحيدو لو او، خطا. هنا كيكون عندنا لاكور. علاش درنا لو او هنايا زدناه؟ حيت لا بوم فيمينا. مثلا الا درنا هنا لي بوم ما غاديش تكون عندنا اي مونجي، نو، غنقولوا لي بوم سون مونجي. غادي نديرو هنايا سون وهنايا غادي نديرو مونجي او اكسون او اس. سي بون، يعني كيكون عندنا لاكور اون جونغ اون نومبر. هاد القاعده ما خاصناش نغفلو عليها. وفي لا فوا اكتيف كيكون عندنا فعل واحد، في لا فوا باسيف كيرجعوا لينا جوج، كانوا عندنا جوج كيرجعوا ثلاثه. لو سوجي كيولي لنا كومبليمون، لو سوجي هنايا كيولي لنا كومبليمون داجون، ولو كومبليمون دوبجي كيرجع لينا السوجي في لا فوا باسيف. Le complément d'agent est souvent introduit par la préposition par. À la voix passive, le verbe se conjugue toujours avec l'auxiliaire être. ديما الفعل كيتصرف لنا في la voix passive مع l'auxiliaire être ضروري. Autant du verbe de la forme active. داكشي اللي قلت، يعني كنصرفوه في الزمن اللي مصرف فيه الفعل ديال لا فوا اكتيف. اي لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي، هذا كيتكون لينا من جوج، لوكسيليير بلس لو بارتيسيب. لاكور قلتها راني درتها بالاحمر. à la voix passive le participe passé du verbe conjugué s'accorde avec le sujet. يعني لو سوجي عندنا لا بوم اي مونجي، خاصنا نزيدو ليها هذاك لو او باش تكون عندنا الجمله صحيحه. غادي نمشيو هنايا. Le professeur explique la leçon. Le professeur explique la leçon. هنايا كنشدو ديما sujet verbe complément d'objet. Le complément d'objet كيولي لينا sujet pardon، وهاد لو سوجي هنايا كيولي لينا لو كومبليمون داجون. ديما هاد بار ما خاصناش ننساوها. كنمشيو للفعل، هذه اول حاجه خاصنا نديروها. كنمشيو للفعل، الفعل هو اكسبليك. كنشوفوا اين زمان مصرف. باش غنعرفوا اين زمان كنشوفوا تيرمينيزون. هذا لو فيرب اكسبليكي فيرب دو بروميير جروب ومصرف لينا في لو بريزون دو لانديكاتيف. في لا فوا باسيف شنو غادي نديرو؟ غنشدو لوكسيليير اتر وغادي نصرفوه في لو بريزون دو لانديكاتيف وغادي نزيدو عليه le participe passé du verbe. كيفاش؟ le est هذا l'auxiliaire être مصرف لينا في le présent de l'indicatif، حيت هذا le présent هو الزمن ديال هذا explique. علاش درنا est وما درناش sont ولا ما درناش sont؟ حيت لا لو sont هنايا لا عوضناها غنعوضوها ب elle، le pronom elle.
دونك اي تكسبليكي زدنا لو او هنا. علاش زدنا لو او؟ حيت هادي فيمينا. سي بون، هادي راه خاصنا نردو ليها البال مزيان. راه الا حيدتي هاد لو او راه الجمله خاطئه، لا فوا باسيف خاطئه عندك. هاد لو او راجع علينا ديما نشوفو الا كانت هذا، الا كان فيمينا كنديرو او، كان ماسكولين كنحيدوها كيبقى لو بارتيسيباسي كيما هو مدرجه هاد لو او. كانت عندنا فيمينا كنزيدو اس، باردون كان الا كانت عندنا بلوريال كنزيدو اس، ما كانتش عندنا بلوريال كنخلوها كيما هي. غادي نمشيو لهادي الجمله الثانيه على حساب الازمنه. لو بروفيسور اكسبليكورا لا لوسون. نديرو نقطه هنايا. شنو غنديرو؟ لو بروفيسور هو السوجي، اكسبليكورا هو لو فيرب، لا لوسون هو لو كومبليمون دوبجي. شنو غادي نديرو؟ لو كومبليمون دوبجي غادي يولي لينا السوجي، غادي نكتبوها هي الاولانيه لا لوسون. لو بروفيسور غادي يرجع لينا كومبليمون داجون، غادي نديرو بار لو بروفيسور، وغادي نديرو هنايا اسباس باش نديرو لو فيرب هنايا. اكسبليكرا غادي نديروها بالاحمر. اين زمان مصرف لينا هاد اكسبليكرا. اكسبليكورا اشنو قلنا في لا كونجيغيزون؟ هذا لو فيرب اكسبليكي ها هو كيما هو، وكنزيدو ليه حيت عندنا هنا لو بروفيسور غادي نعوضوه بإل، غنديروها اونتر بارونتيز. داكشي علاش درنا هنايا لا لوسون هنايا غادي نعوضوها بال حيت مؤنث. هنا مصرف لينا في لو فيتور سامبل. اشنو القاعده كتقول؟ غنشدو لوكسيليير اتر وغادي نصرفوه في لو فيتور سامبل. اشنا هو لوكسيليير اتر في الفيتور سامبل نصرفوه مع ال، غادي نديرو ال سيغا. سي بون، ما قلناش سيغي اي ولا سيغون او ان اس، لا خاصنا نشوفو لو برونون سيغا ونزيدو عليها le participe passé du verbe. غادي نديرها بالاحمر كلها. sera expliqué par qui? Par le professeur. ها l'auxiliaire être مصرف لينا في le temps du verbe de la voix active plus le participe passé du verbe. le participe passé هو expliqué زدنا e حيت la leçon féminin. c'est bon. غادي نمشيو لزمن اخر. وقت ما كان عندنا زمن كيتبدل لا فوا باسيف. غادي نمشيو لهنا. Le professeur a expliqué la leçon. Le professeur a expliqué la leçon. هنا عندنا الا رديتو البال اللي قلت لكم عندنا جوج. هنا عندنا جوج. اول حاجه خاص نردو عليها. عندنا دو فيرب، يعني واحد جوج ولا دو بارتي دو فيرب. واحد جوج في لا فوا باسيف شحال ولات عندنا؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. هذاكشي اللي قلت لكم. الا كانوا عندنا جوج راه كتولي ثلاثه. الا انت درتي الا عندك لا فوا اكتيف فيها جوج ورجعتيها لا فوا باسيف وباقا جوج، خطا. عندك جوج غتولي ثلاثه، عندك واحد غتولي جوج. لو بروفيسور ا اكسبليكي لا لوسون، شرح الدرس. يعني هنايا راه لو باسي كومبوزي، هذا سي ان طون كومبوزي. كومبوزي دو كوا؟ هنا عندنا لوكسيليير افوار مع لو بارتيسيب باسي دو فيرب. اشنو غادي نديرو؟ لو بروفيسور كيرجع لينا هنا باغ لو بروفيسور، لا لوسون كترجع لينا سوجي. كنشدو الزمن اللي مصرف فيه الفعل تاع لا فوا اكتيف مصرف لينا في لو باسي كومبوزي، غادي نشدو لوكسيليير اتر وغادي نصرفوه في لو باسي كومبوزي اللي هو ا اي تي. هذا راه كله نحيدو هاد اكسبليكي، هذا ا اي تي. هذا لوكسيليير اتر مصرف لينا في لو باسي كومبوزي حيت لو باسي كومبوزي هو الزمن اللي عندنا هنايا. سي بون. وهنا غادي نديرو لو بارتيسيب باسي دو فيرب هو اكسبليكي، وغنزيدو لو او حيت ديما لا لوسون فيمينا. مزيان. غادي نتوقفوا هنايا باش ندير لكم الجزء الثاني. غادي ندير لكم فيه لامبارفي وغادي نديرو تمارين اونصومبل باش نفهمو مزيان. يلا شكرا لكم على المتابعه.
بارطاجيو ولايكيو. في امان الله.